وأحسن الظن في مولاك وارض بما أولاك يخلو عنك البؤس والوجل وإن أصابك عسر فانتظر فرجا فالعسر باليسر مقرون ومتصل وانظر إلى قوله ادعوني أستجب لكم فذاك قول صحيح ما له بدل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله كبرات حواتنا حاتن بارك الله فيكم. ما جمعت أفأكم اليوم أبزغني أتزي وتسعزغون حزبنا أبها قرقبسي زرخ وزرلو شقرن مكرا ترأيون تسميعون زي فلت كمسرين سمع الله نحن هم بوغلنا كمحواتهم كنقبر لهم زقبأنا حجز تهلي قدم قدادم دعاء أعجز الناس من عجز عن الدعاء كما قال عليه الصلاة والسلام كاب دعاء زعبي لهم سلقهم أقول أسأل الله عز وجل بأسمائه الحسنى وصفاته المثلى أن يحفظهم كما حفظ اللسان بين الأسنان وكما حفظ الروح في الجسد وأن يفرج همهم وينفس كربهم وأن يفك أسرهم وأن ييسر أمرهم إنه تبارك وتعالى على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. بمقصال بزاقات أمزي أنت يقول فوت مسلكم النقرات كل جزء كاب سمعي تبقيس كاك تزارب لهم كل خان أبايتان زلو رئي خان أنبيب كان أستوعيل كان الناس أسير كان بعقلها تزارب لهم كل خان اترقه وتسيت كل زي فعلي نحن لكم سبات حمق رديئتا لنا كم مثلنا كل جزء اتي دخا دخوم دقف زخون سب كل جزء وتسعيو زبل امنت سلزلنا النقرات كل جزء بؤمن سرينا نتمتم زد ما حق نخين فلت يخلق لنا. لكن المسلم العاقل الذي يخاف الله عز وجل النقرات كل جزء كدني بوليتيكا وتحساس بها غراو سمعت بمنصرنا الدين زريو إذ نقرزي حقري حسوت بميزان الشريعة زموزنو والشرع ميزان الأمور كلها وشاهد لأصلها وفرعها والفرق بين الإفك والصواب يعرف بالسنة والكتاب. سلزي كبرات حوات زخون شجر هقات منا خلو مجمرتا نفسنا حتى قبالنا هل نحنا كم تربنا سبحانه وتعالى زدليو دينا واسأيكنا نحنا لنا تغيرنا وإيش دك عديهم تغيروا زقبرنا يزنبل لنا ديو بلنا كم عين تكايدا لنا بمبال نفسنا نحسبن كنقرمن قبا. طيب نحنا خم مسلم متن ميزان ناتنا شريعة حسابكنا بلونا قرآن ملس الله عز وجل لنا وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. زخون مصيبة ترى أوريدكم ويون زخون الشجر ترى قاتمكم بعلكم بيركم بزمصكم من غريو يبلنا إيد شندحيت سنحيت كم زبح معاس نقبر تخينا ذنوب نبزح تخينا يترفد ربنا عز وجل كرحمنا بسلام كمبرنا هيبونا زلو نعمون منطلنا مخانو حبيرنا بالقرآن ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. بعد السلف يقولوا ما نزل بلاء إلا بذنب وما رفع إلا بتوبة. أي بلاء أي مصيبة بالدنيا بسنك ذنبي زخوني لهم سبحان الله نسل ما أيلني إلا بتوبة إلى الله عز وجل توبة نصوح. وتوبوا إلى الله أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. كم زبلنا ربنا سبحانه وتعالى ومم عاسي زوج حالنا انتهت قبرنا في حالتنا نزبل قرآن بعلم من يسلنا قال الله عز وجل إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. تكسبات بعلم نفسهم تزيغيروا ما كنتاتهم أي تغير اللو مني يبل دحركا كنزنقعو زي قبعنا حق تهلي سلام أبيد ربي زلو أبيد ربي زلو انترفوا بطاعان رب العالمين بخالد نقدي أين رخبونين ما عند الله لا ينال إلا بطاعته كم زبلنا نبينا صلى الله عليه وسلم. دحركا سلام زلسب سلامه إزهو المجمرتا عقيدة خاتفلت دين كاتعلم تعرف الله عز وجل بتحقيق التوحيد يزيو اتفتح زبحر سلامه سلفي سلزوت أخا مظاهرات غيركا أبوليتيكا سلتزاربكا نابرخاي محايش مالتا يكون نابرخا زب محايش هو تحقيق التوحيد. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم
أولئك لهم الأمن وهم مهتدون دحر كأسي حق خنزاب تخوينا الله سبحانه وتعالى سلز أورنا حليم سلزخونا بعين رحمة سلتمتنا دا أمبري بزقبرنا يزنبق حزنا تخوينكو زد رايكون نزقبانا نحن كو بتعم فليات دفاراتنا والله أنا بتعمي زقربني مبزحتي من سينا أبقى هيرا زرلو بحوالي إزنبر سريحو زأت من إنسي تركبنا إلا من رحم الله وقليل ما هم حجت من إنسي انت خونك أخذ يسترح تبلغ لها كم مغنيات السرحي اللي بلك ومخل وقته كيرت مهر تبلغ لها أي مهر مع أن مصر أرض الكنانة تبحر بعد تمرتي زفلت ني الدنيا دي لها ني شريعة دي لها دس بلك مويان تمرتن كترقب له تخل عدي من إنسينا قل أين هاجر أين قوم نجر كينو بتعمي الزجر ملو معال تخدك سيوعل صحيري أتتفلت مغرب مس موبايل وي مسعرختو نمر عيوقاي أبصالة خيدو عندر يحدر أسأل الله أني هديانا وياه إذن هوت كلبي ينبري هوتني أسلام يكون ينام إذا ما استيقظ الناس في الضحى فإن جن ليل فهو يعظان حارس وذاك كمثل الكلب يسهر ليله فإن لاح صبح فهو وسنان حارس اسكت خالو مصنحلنا انا يكزاربولني ابقى هيرنا اسلام مرعته باهيلو زكايدسي عش نديو عشل نديو دنقرنا دي كرداني كني كابسا هونا جميركا مالتي نمنتي هم تقول لهم مستبلون كي حفروا اذ بهلنا اي تين عاده لها كذبوا والله هذا سفور وفجور وفسوق هذا فيه انحطاط واختلاط كما يجيرو زي بهلنا زخون وريدو ما بوتاتنا اي نبروا اي قبروا اسك عدين نقول كم زبلو بهلنا ما يخون العادة إذا خالفت أمر الله عز وجل لا يلتفت إليها ولا يعول عليها ولا يجوز فعلها دك نسون دك تبعتون أخاخيبك أبحنت جزا هو إن دابلك تسائلك فيسبوك شير مبال إزدون قرنا تريفون صغير لحركة أتسخم برعوز متسسب أي بحق سب أي تهوينو زي دم ستيو أنتيو زلو جنزب أبحنت ليتي كم يرفسو دحر ورحي فتحت ندو فتح يا خبل تسمعه لأنه بدأ بمعصية الله حسب الله سبحانه وتعالى مرعنا تكبر وفقك حجز هيبك مصدرها الرغيبك قال سمري تقولك خنسو سبعي كوين كخن نفاسي ميتين جنز خون شحب حنت ليت الرغيف كاس سبعت خان غريلك تمك هاي جات سابقة أبصارت مز كل سبعين كحلة إذا حج مسمتين قدسر مسبنت مثلا أين الغير يا أخي ما هذه الدياثة لبي بالكاند إذا كل سبيتها طمس دس بلك بلو بخمس جمر حدار ثغرية بلو سنتية بلو برخاي بلو بزين ود خمسين خاء أبقى هيران أب أديس أبان في التحز بزحز الله نحن خمس خوينا خاء قانا خاء كخبرنا أبزي عدنا مسينا سنسرعات نقبر أبزي عدنا نعندر خوينا أكيد ويزبلو خاقور الله ويعدهم دفلو اتسحر الدن أما قنا زلو صالحين مؤدبين وفيرم زاتو أدب زلوم سبات كلكم خلوا يوم بفلا دك نسيوم ساكين كفاءات تبزيحو جن كي تبزيحو صالح زبالة يسرحن الرسول عليه الصلاة والسلام حيثاته يا رسول الله أنا هلكو وفينا الصالحون أما قنا صالحون كلوس كنت أفينا كن هلكنا إلاتو قال نعم إذا كثر خبث تبزيح لهم صراحة خنزار بتخوينا شعب مصري كم كل حزبي عبرنا تقول له خذلي تركب الخذلي كن كا قوانا يخبري أبعدهم تمسيخة نوارت مصر لك فقرا هذا روس لزلو هاجر كخبر الكاي كبر متى نفسه خبرك خمس بها يا عم من فين بقى من إريتريا أحسن ناس إريتريا دي فين مش عارف خالص زي فلتا له أحسن ناس لك قبل خي حتىك أو رجع خي حتىك يدوم كن صبرهم تزيكينو إذا حج كلنا نفط حقي بعد السودان سي عاد إسلام كن السوق كم عين في وقت نحلف ليرنا كلنا نفطي دين شكشينو قبيل تكشينو دابلو وش تاوقص أنت خلوخ نسخة خمس ديتنا مجمر تتبه جون نقدر تحلي دم بسدت وش تأورق قصانتني أمسر جنسب بأمن يبر نيرو بأمان يبر نيرو سلام نيرو ورقات نيرو ده حرق فساد بزيح يا جماعة في الله سودانيان مسأتو زيادة فساد بزيح دحريو مصراويان تغييرهم تقلل سلازم خبرات حوات إذن نقدر بزنبنا مخاطر فليتنا نبربنا نملس أكيدا نمحايش سنة سرعات نقبر يا غريب كن أديب يبلع عرب مسؤول ما قلنا نتنكر أجزانا هفن بل أين وصع بفلا يدك نستيو لعلو كله نتحلاله زخونا حدش نقدر تحلي حواتنا ننقر عبينا نفاقر
يقاموز تودد ما قلتيش يحدث إذن سمعوا زلنا زي حقاو تخينو زم سبا زيوم من قص زي فوتهم تخينو تأكيبنا نابز ملكو تأكل نبصح إذا ودحنكم ربي يحفظكم وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.